السلام عليكم في فيديو جديد اللي غنديرو فيه ان شاء الله بطبيعه الحال لو سيستيم اندوكرينولوجي اللي صدعتوا ليها الصبيه. انا غندير عليكم وصبروا معايا، يقدر يكون الفيديو كبير، يقدر ندير فيه بزاف لي بارتي. المهم صبروا ونتابعوا، راه مهمه ما تضيعوش في الطايفه لي نوت تتكون عليها سيت بارتي امبورطونط. المهم تكون عليها قول دي 15 بوين. 15 بوين راه ما ساهلاش، باش من 15 نقولوا 8 بوين. المهم شي 15 باردون. المهم سيستيم اندوكريني اش نقصدو به؟ شنو هو؟ الجهاز الافرازي او الغددي. عندنا سي ان سيستيم دو ريغولاسيون دو لورغانيزم، يعني تيريغولي ليك الكور ديالك باش غيريغوليه بدي زغمه. المهم فونكسيون اون سينيرجي افيك لو سيستيم نورولوجيك بطبيعه الحال. جوج لي سيستيم تيقادو الندات ديالنا، هو الجهاز العصبي والجهاز اللي عنده علاقه بالغدد اللي تيفرزوا لنا الهرمون. سي تري بيان. فورم اي سيكريت دي هرمون، هذا الدور ديالو تيقادو تيفرز لك الهرمونات. رول برينسيبو سور بطبيعه الحال بزاف لا ريبرودكسيون كروسونس ديفلوبمون اكيليبر هيدروليكتريك الكتروستاتيك نوتريمون انرجيتيك. المهم كلشي. اشنا هي اون هرمون؟ طبعا في سيستيم اندوكريني شي تيفرز لي هرمون تيقادو. اشنا هي الهرمون بعدا؟ الهرمون هي سي سبستانس شيميك، نقولوا معايا سبستانس شيميك sécrété par 10 cellules. طبيعة الحال شكون بيسكريتيوها؟ 10 cellules بطبيعة الحال هما اللي بيسكريتيوها. المهم اشنو الدور ديال هاد لي زهرمون؟ موديفيون لاكتيفيتي ديال لي سيلول سيبل اللي تياجيسيو عليهم، يا اما تيزيدوا لهم فشي الخدمه ديالهم ولا تينقصوها باش يقادوا لينا ليكيليبر في الجسم. بطبيعة الحال تيأثروا اجي سور ان تيسي سبيسيفيك. كل زهرمون عندها الادوار ديالها علاش تاثر. شنو هو الاورغان اللي تاثر؟ تقدر تاثر في اورغان واحد ولا بزاف. المهم طبعا نعرفوا هادشي ابري. modifiant la perméabilité, potentiel de report. طبيعة الحال أي حاجة، طبيعة الحال الهرمون أي حاجة دخلت للسيلول البوتنسيال داكسيون يتشانجا. المهم سيستيم دو بروتيين أو دونزيم دون لي سيلول سانتيز باردون. المهم تيقادو تيحفزو لك أن البروتين ولا الانزيم يتقادو، سيغتان ماشي كلشي سيغتان. أكتيف أو إنيب دي زونزيم. ستيمولاسيون دو ميتوز يعني لا ريبرودكسيون. المهم الجي اش الدور ديال هذا. المهم طبعا نعرفو هادشي اون ديتاي. دابا غنعرفو لي غلوند. عرفنا شنو هو السيستيم اندوكرينيان، الجهاز الغددي، عرفنا تيفرز لنا لي زومون، عرفنا شنو هما الهرمون. دابا لي غلوند اللي هما الغدد. اشنا هما الغدد؟ ها هما فورمون لو سيستيم اندوكرين، هما تيقادو لو سيستيم اندوكرينيان اي برودويز لي زومون. سي تري بيان. كاينين جوج الانواع ديال الغدد، كاين لي غلوند اندوكرين او اكزوكرين. اندوكرين يعني ليبير دي زومون في الداخل ديال الجسم، لا هي دون لو ليكيد انترستيسيال كي اونتور. بطبيعة الحال عندي واحد الغدة تيأونتوري واحد ليكيد انسير تما تتفرزو تيمشي في الدم ولا شوف فين تيمشي باش يأثر على السيلول ديال اللي خاصين به. غلوند اكزوكرين اون دي كوندوي او ال ديفيرس لور سيكريسيون بحال البنكرياس او لي زوفير او لي تيستيكول. عندهم جوج الادوار، عندهم مخلطين وعندهم اونفوكرين. ما كتبتهاش هنا مي كاينين. المهم لي غلوند اندوكرين كاينين بزاف، وما باش نبداو الكور ديالنا في هذا الفيديو. شوف كاين ليبوتالاموس، ليبوفيز، الغلاند سورينال، تيرويد، ليزوفير تيستيكول، باغاتيرويد، تيموس، بانكريال، غلاند بينيال. غنديرو هادشي كامل الا الغلاند بينيال و التيموس و ليبوتالاموس، لان هادو ماشي حاجه مهمه بزاف. الاخرين اللي مهمين بزاف وفيهم بزاف ما يتسول. لي غلاند اكزوكرين، اكزوكرين افيك اون بارتي اندوكرين تنسميوهم اونفوكرين. ما بقاش عقلت لي لا خطأت شي حاجه تصح ليا، ما بقاش عقلت عليها. المهم بانكريا و لي زوفير تيستيكول يعني مخلطين. سي تري بيان. غنبداو حنا بلي غلاند اندوكرين. اول واحد قلنا ليبوتالاموس كما تشوفوا معايا في التصويره. تابعوا ليبوفيز. غنديرو ليبوفيز حنا. ليبوفيز شنو هو ليبوفيز؟ هو تنسميوه كذلك غلاند بيتويتير. est une glande endocrine. عرفنا اندوكرين كي سيكريت دو نومبروز هرمون. شتي هذا ليبوفيز مهم، غتيفرز ليا تقريبا بزاف ديال لي زهرمون، لا ما خفت نكذب كلهم تقريبا. المهم كاين لي هو ليبوفيز كما شفتوا تكون في الراس في الدماغ بالضبط ورا المخيخ كما تشوفوا معايا. هو تيج بيتويتير هاو تتكون من جوج ديال لي لوب. ها هما ليبوفيز اي ديفيزي اون دو لوب. هادي مهمه تعقلوا لها اون دو لوب تتقسم. كاين لونتي ايبوفيز وكاين لا بوست ايبوفيز. لونتي ايبوفيز عنده سميات كتار، كاين ادينو ايبوفيز او لوب انتيريور، او لا بوست ايبوفيز يعني سميتها نورو ايبوفيز او لوب بوستيريور.
خصك تعقل على هاد السميات. يقدر يحط لك بوست هيبوفيز وبدا تيخربق لك في السميات وانت تلف، دونك خصك تكون عاقل على السميات. سي تري بيان. المهم كما تشوفوا معايا، ها هو اللي بالصفر هو لونتي هيبوفيز، واللي بالرمادي هو البوست هيبوفيز، وهذا كامل تيتسمى هيبوفيز. المهم كما تشوفوا معايا لونتي هيبوفيز تيفرز ليا بزاف ديال لي زورمون. كاين جي اش، سي تي اش، تي اس اش، شي في اس اش، ال اش، شي في اس اش، ال سبيغيل. وهذا البوست هيبوفيز تيفرز ليا هي جوج اللي هما لا دي اش و ليسيتوسين. دونك نبداو به. هو hormone de la post-hypophyse ou neurohypophyse ou le postérieur. سي تري بيان. هو كما تشوفون في لا فوتو هو هذا اللي بالاحمر، احمر فاتح، هو وردي فاتح. المهم لي زورمون اللي تيفرز ليا بطبيعه الحال كاين لا دي اش اللي تسميه فازوبريسين او هرمون انتي ديوريتيك. في ليكزاما تيحط لك يا اما هرمون انتي ولا فازوبريسين، وانت تقدر تقعد دونك عقل على هاد السميات وعقلت على دي اش اللي هي سميتها هرمون انتي ديوريتيك، لابريفياسيون ديالو يعني الاختصار ديالو. وكاين لوسيتوسين، وهاد لي زورمون بطبيعه الحال تيفرزهم ليا ليبوفيز كما قلنا، وبالضبط البوست هيبوفيز هذا اللي بالاحمر. ولكن فين تيتقادو باغ دي سيلول كاينين في ليبوتالاموس. سي تري بيان. اللي هما لي نوايو كما تشوفوا سوبرا اوبتيك اي بارا فونتريكولار اللي بالصفر وبالخضر. تيقادو تيتلقاوهم ليا تيمشيو باغ دي نورون داك الهرمون، ومن بعد تيمشي يدوز للدم في الهيبوفيز تيفرزو ليا الهيبوفيز النورو هيبوفيز بالضبط. سي تري بيان. دونك نبداو ب دي اش، حنا فهمنا. نبداو دابا ب دي اش والادوار ديالو. دي اش ندوزو ديريكت لي زيفير، عرفنا منين تيجيو هاديك الهضره كامله. ها هما لي زيفي ديال ادوز نورمال فيزيولوجيك، داكشي انورمال، ما كاين حتى شي مرض، ما كاين حتى شي تروبل هرمونال. ها اش تيدير ليا؟ augmente la réabsorption d'eau par les reins. يعني مبقيش لي غان تيشدو الماء بزاف، مبقاش يبيرديوه. ان ايفي انتي ديوريتيك يعني مضاد لادرار البول. كيفاش تنقص لك انك ما تمشيش للطواليت بزاف؟ diminue le volume urinaire et en concentre les urines. تنقص لك من لو فوليوم urinaire، يعني مبقيتش تمشي للطواليت بزاف باش يعني المهم بيبي ما تمشيش ديرو بزاف، ولكن تيخليك تحبسك وتيخليك ديرو كونسونطري يعني اسيديك بزاف. augmente la perméabilité cellulaire. سي تري بيان. دوما الادوار ديالو ادوز نورمال. انا فاش يكون شي تروبل، فاش يكون كثير تيرفع عليك لا بريسيون ارتيريال. وطبيعة الحال هي الريغولاسيون ديالو دي الا بيت تعقلوا عليها مش مهمه بزاف. ها شكون اللي تيستيموليه وها شكون اللي تيانيبيه. سي تري بيان. عقلوا نتاعو على دوك الساهلين: ستريس، دولور، سبستانس فارماكو. ايبوتونسيون فاش ينقص لك الطونسيون في الدم، ايبوفوليمي تنقص لك نسبه الدم في الدم، ليبر اوسمولاريتي فاش تزاد لك لوسمولاريتي في الدم. كاع هادو تيحفزو انه يخرج ويدير العكس ديالهم. فيك ستريس تيخرج باش ينقصو ليك، كلتي شي سبستانس فارماكولوجيك تيخرج باش يقضي عليها، باش يديميني ليفي ديالها. نقص لك الدم في الدم تيخرج باش يزيد هو سميتو بطريقه ما الدم في الدم. المهم هادشي راه ديتاي، حنا ما عندناش بلي ديتاي في هذا الموديول، هادشي راه تيتقرا في اس 6 بلي ديتاي. المهم انا حاولت نلخصو لكم. ندوزو للهرمون تاني اللي هو لوسيتوسين. لوسيتوسين نعم سيدي، لي زيفي اللي تيدير ليا فهما جوج، وعندو جوج لي زورغان اللي الهدف ديالو بطبيعة الحال تيكون عند لي فام بزاف. ليتيروس اش يدير ليا ليتيروس بالضبط لداخل هنا؟ كونتراكسيون دي ميسكل اوتيرين ميومتر بالضبط ديرون لاكوشمون. فاش تكون مرا والده تبدا تعصر باش تخرج لو بيبي، فراه تيخرج تكون عندها لوسيتوسين تما وتيدير هاد الدور هذا. كونتراكسيون تيساعدها انها سميتو تيكسبلوزي تخرج الولد. ولي غلوند مامير بطبيعة الحال هي تتولد بخصها الحليب، دونك هو تيحفز سميتو ان الحليب يتقد ويخرج. هاي كونتراكسيون دي سيلول ميو ايبيثيليال دي غلوند مامير ايجيكسيون دو لي باش يخرج لو لي. بطبيعة الحال باش يخرج لو لي خص سميتو خص يا اما تمص ولا الام تقيس تما باش بقى تيخرج. المهم تدير حتى هي الساعد دير سميتو اون سونساسيون هكا. دابا لي زورمون ديال لونتي هيبوفيز او ادينو هيبوفيز او لوب اونتيريور بطبيعة الحال كاينين بزاف. ها هو داك اللي بالبنفسجي كما تشوفوه زوين، ها هو كاين في اليسر. هذا تا هو تيفرز ليا بزاف، هذا هو اللي قلت لكم بزاف قشله ديال سميتو قسم ديال لي زورمون ديال تي اس ا سي تي اش اي جي ولا جي اش عنده السميه ال تي اش اس تي اش اف اس اش ال اش. وكاينه البنكرياس تنديروها في الاخر. دونك سي تري بيان.
المهم هادشي هذا غنديرو في الفيديو القادم بارتي 2، وصبروا معايا. المهم الى اللقاء.